مساء الخير على حضراتكم، اهلا بيكم في برنامجنا دعوة خاصة. برنامج دعوة خاصة بنستضيف فيه كل حلقة شخصية في مجال من المجالات، هنتكلم على شغلها وعن حياتها، وهوعدكم ان كل شخصية هنقابلها هتستفيدوا وهتستمتعوا بالحلقة. النهاردة اول ضيفة او اول دعوة قدمناها هتكون لكاتبة وروائية، كاتبة وروائية شابة، بس يعني أعمالها قليلة بس نجحت وأعمالها لقت صدى عند الناس. معانا النهارده ومعاكم الكاتبة الروائية رباب إمام. أهلا بيكي يا رباب. اهلا بيكي. رباب إمام كاتبة وروائية، ده اللي نعرفه بس لغاية دلوقتي. عايزين نعرف الناس أكتر بيكي. انا رباب امام كاتبه روائيه. هو انا مثلا اتخرجت من كليه تجاره، بشتغل دلوقتي في السياحه تمام. وبكتب روايات. يعني مفيش حاجه ليها علاقه بالتانيه قوي، بس يعني دي موهبة ملهاش دعوة اه بالتخصص ولا ولا اي الدراسة حاجه. ولا أي حاجة. تمام. طيب يا رباب، امتى يعني بدأتي أو امتى حسيتي كده إن عندك الموهبة، أو مين لفت نظرك للموهبة دي؟ بصي، هو من وانا صغيره قوي كنت مثلا في المدرسه في ابتدائي كانوا اصحابي دايما اكتبي انتي الكروت، خطك حلو، بتعرفي تكتبي حاجات حلوه. يعني خطك وكمان بعرف واسلوبك. اكتب حاجات حلوه، مم. فكنت مش واخده في بالي قوي اللي هو عادي يعني بعرف اكتب. مم. فلقيت الموضوع ماشي معايا، اي عيد ميلاد او اي حاجه اكتبي انتي، اكتبي شعر، اكتبي حاجه، مم. فاكتب انا. مم. فلحد مثلا في الكليه كنت بكتب اغاني، بكتب خواطر. كمان. وبرده مش في دماغي قوي برده ان انا عامله حاجه يعني واو كل ده يعني. مش واخده بالك؟ والله ابدا. اللي خلاني خدت بالي قوي بقى في اخر شغل ليا، مم. كنت كاتبه حاجه على فيسبوك، لقيت واحده صديقتي جايه بتقولي مين جايبه منين اللي انت كاتباه، مين الكاتب، انا معجبه بيه. قلت لها انا اللي كاتبه. فلقيت لفت الناس نظرهم بقى اسلوبك. اتخضوا، ايه ده انت بتكتبي؟ مم. فقلت لا بقى. ده انا يعني لازم سبحان بقى الله يعني. خلاص كده. بانت بقى، ظهرت يعني. انا اه. كنت بكتب وكنت بقطع اللي بكتبه. مم. يعني عمري ما احتفظت باي حاجه. يعني ما حسيتيش خالص ان انت لا يعني دي موهبه خالص، كتابه، لا او لا والله او اسلوب خالص. حلو او الحاجات كنت دي فاكره خالص؟ الناس عادي، انا اللي اوفر شويه بس. يعني من كلامك كده يعني كنت هسألك انت خدتي